اهلين البنات، ان شاء الله كامل راكم بخير. اليوم حنشارك معكم مرقه جلبانه بصوص حمراء تجي بنينه عسل، جربوها. راح نسحقوا حبه بصل نقليوها مليح مليح مع شوية زيت، ونديروا كمية من الدجاج واش عندكم ديروا، وزيدوا لها حبه زروديه قطعوها بشكل دوائر، وزيدوا حبه طماطم تكون متوسطه، وشوية ثوم وجومبو اللي حيزيد له بنه على بنه. توابل هما فلفل اسود وكزبر، وزيدوا شوية ملعقة صغيرة تاع فلفل احمر باش يعني تجي بنينه كي ديروها شوية حار. وايضا نخليوها تتقلى مليح، ومن بعد نديرو الجلبانه تاعنا، وكي نخلي كي طيب مليح باش نمرقو، ونمرقو بالماء سخون. وشوفوا يا البنات هذيك البنه، وانا زدت رافقت لها قرصة كسره. نحب toujours ناكل جلبانه مع الكسرة. شوفوا كيف جات يا البنات، جربوها ما تندموش عليها. واللي اول مرة تشوف قناتي تفعل زر الاشتراك وتخلي لي commentaire باهي وتبارطاجي la vidéo مع حباباتها وصحاباتها.